مو من حارتنا عاد اللي عمل هيك، أهل حارتنا ما بيعملوا هيك شيء. اللي عمله من حارة النبع، لأنهم مفكرين إنه نحن قتلنا عقيدون. قبل ما نشك ونخمن لازم نلفلف اللي صار. مشان هيك بدي منك شغلتين. أمور زعيم. بدي منك تروح على البيت وتخبر حرمتك بالحكاية. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.